في الأسواق المعلومة اللي توصلك متأخرة ما لها قيمة. كل يوم المتداول يفتح 10 نوافذ، واحدة للسعر وثانية للأخبار وثالثة للخيارات ورابعة للسيولة، ويظل يقفز بينها يطارد صورة ما تكتمل. وفي اللحظات اللي تضيع بين نافذة وثانية السوق يتحرك والفرصة تفوت. تخيل لو ما عاد لازم تدور، تخيل لو السوق كله يوصلك أنت مزاجه ونبضه وأمواله الكبيرة وحتى توافقه مع الشريعة في شاشة واحدة حية تتنفس قدام عينك. أهلا فيك في المحطة، مركز قيادتك الكامل للسوق. المحطة مو مجرد شافت، هي لوحة قيادة كاملة تجمع لك في مكان واحد كل اللي تحتاجه قبل ما تاخذ قرارك. فوق بطاقات تقرأ لك حالة السوق والسهم في ثواني، وفي النص شارت احترافي مع أدوات تحليل وأهم الصفقات ومستويات الخيارات، وعلى الجنب قائمة متابعتك وإشارات الرادار اللحظية. والأحلى كل هذا يتحدث تلقائيا لحظة بلحظة من مصدر واحد من دون ما تضغط ولا زر. خلنا نتمشى فيها بطاقة بطاقة. نبدأ من فوق. كل بطاقة هنا تجاوب على سؤال يسأله أي متداول قبل ما يدخل صفقة. البطاقة الأولى مزاج السوق Market Sentiment. أول سؤال: كيف حال السوق اليوم؟ بطاقة مزاج السوق تقرأ لك أهم مؤشرين: SPY مؤشر أكبر 500 شركة أمريكية، وQQQ مؤشر ناسداك للتكنولوجيا. إذا الاثنين أخضر السوق مزاجه صاعد، وإذا الاثنين أحمر فهو هابط. وتحتهم عداد الخوف مبني على مؤشر التذبذب فيكس، يقول لك مزاج المخاطرة جشع وأمان، ولا خوف شديد، ولا مثل ما تشوف مخاطرة متوازنة، يعني وضع طبيعي تشتغل فيه أغلب الاستراتيجيات مثل ما هو متوقع. باختصار، قبل ما تشوف سهمك تعرف اتجاه التيار اللي تسبح فيه. البطاقة الثانية القطاعات ماكرو. السؤال الثاني: وين تتحرك الأموال اليوم؟ بطاقة القطاعات تعرض لك 3 قطاعات قائدة: التكنولوجيا والطاقة والقطاع المالي، وتحت سطر يلخص كل شيء: دخول للقطاع الأقوى وخروج من القطاع الأضعف. إذا سهمك من قطاع تتدفق له الأموال إذن أنت مع التيار مو ضده. البطاقة الثالثة السيولة Liquidity. السؤال الثالث: هل سهل تدخل وتطلع من هذا السهم؟ البطاقة تجاوبك برقمين: الأول الفرق بين سعر العرض والطلب السبريد، كل ما كان ضيق كان التداول أرخص وأسرع، وكل ما اتسع زادت تكلفة التنفيذ وخطر الانزلاق السعري. الثاني الحجم النسبي RVOL، يعني حجم تداول اليوم مقارنة بمعدله الطبيعي. إذا تعدى 1 معناها فيه نشاط غير عادي على السهم اليوم، فيه شيء يصير. البطاقة الرابعة الأرباح والتوزيعات Catalysts. السؤال الرابع: في حدث قريب ممكن يهز السعر؟ البطاقة تنبهك لأهم حدثين: موعد إعلان الأرباح، وهذه لحظة تذبذب عالية ممكن يفتح السعر على فجوة كبيرة صعود أو هبوط، وموعد توزيع الأرباح، لما ينزل السعر بمقدار التوزيع لا تظنه ضعف حقيقي، وبضغطة واحدة تفتح لك نافذة فيها كل التفاصيل: توقيت الإعلان ونسبة المفاجأة في الأرباح والإيرادات وجدول التوزيعات كامل. البطاقة الخامسة الصحة المالية Financial Health. وللأسهم المفردة تطلع بطاقة إضافية الصحة المالية، تعطي الشركة تقييم من A إلى F مبني على سيولتها وحجم ديونها وربحيتها. 3 أرقام سريعة: صافي الدين ونمو الإيرادات والتدفق النقدي. تجاوبك على السؤال الخامس: هل هذه الشركة سليمة ماليا، من دون ما تطلع من التشارت. البطاقة السادسة الخيارات Options. السؤال السادس: وش يسوون أصحاب الخيارات؟ وهنا تكمن قوة المحطة، لأن الخيارات كثير من المرات تسبق حركة السهم. البطاقة تعرض لك نسبة البوت للكول في الحجم،
وفي العقود المفتوحة، وكل ما نزلت مال الميزان للشراء والصعود. ورتبة التذبذب IV رانك تقول لك إذا الخيارات غالية تاريخيا ولا رخيصة. وعداد النشاط غير العادي unusual يرصد الصفقات الشاذة اللي ممكن تعني أموال ذكية تتحرك. واضغط على البطاقة تنفتح لك سلسلة الخيارات كاملة. البطاقة السابعة الشرعية compliance. أما السؤال السابع، هل هذا السهم متوافق مع الشريعة؟ بطاقة الشرعية تطبق معيار IOV المعروف، قاعدة 30 والثلاثين والخمسة. تفحص نشاط الشركة أول، بعدها نسبة الدين والنقد للقيمة السوقية ونسبة الإيرادات المحرمة، وتطلع لك النتيجة على طول، متوافق ولا غير متوافق ولا مراجعة مطلوبة، مع السبب ونسبة التطهير إذا وجدت. ميزة مدمجة في صميم المحطة، ما تحتاج بعدها موقع ثاني. الحين ننتقل لقلب المحطة، الشارت. شارت احترافي بمحرك تريدنج فيو تتحكم فيه بالكامل، 5 أطر زمنية من 30 دقيقة إلى الأسبوع، وقائمة مؤشرات غنية، ملف الحجم والمتوسطات المتحركة وبولينجر ومكد ومؤشر القوة النسبية RSI والآي في واب، وأدوات رسم لخطوط الاتجاه والدعوم والمقاومات. كل اللي تحتاجه للتحليل الفني في نفس المكان. وعلى يسار الشارت قائمة أكبر 20 صفقة في السوق اليوم، الأخضر شراء والأحمر بيع، عشان تعرف بلمحة وين نزلت أضخم الصفقات وين تتحرك الحيتان. وهنا السر اللي ما تلقاه في أي شارت عادي. مر المؤشر على أي شمعة وتطلع لك أحجام مخفية ما يشوفها المتداول العادي. الشارت العادي يوريك الحجم الظاهر بس، أما هنا فنوريك حجم البلوك، الصفقات الكبيرة والمؤسسية اللي تنفذ بعيدا عن الأنظار في الدارك بول. تشوف إجمالي الحجم وعدد الصفقات ومقسوم لك كم شراء وكم بيع، عشان تعرف الحيتان يجمعون ولا يوزعون. وأكثر شارات توضح نوع كل حجم، تحوط أو صفقات بعد ساعات السوق أو طبعات بسعر قديم أو متأخرة. هذا هو الحجم المخفي اللي يحرك السوق فعليا، صار قدام عينك بميزة من منصتنا. لاحظ هذه الخطوط على الشارت، هذه من أهم ما يميز المحطة. جدار الكول كول وول، سقف مقاومة غالبا صعب على السعر يكسره. وجدار البوت بوت وول، أرضية دعم يميل السعر يرتد منها. بعدها مستوى أقصى جامة ماكس جاما، وخط انقلاب الجاما زيرو جاما. هذه مستويات مستخرجة من مراكز الخيارات وين تتركز تغطية صناع السوق، وعشان كذا كثير ينجذب لها السعر أو يتوقف عندها. مستويات ثمينة لمتداول اليوم. تحت الشارت 5 تبويبات تحول المحطة لمركز بحث متكامل. التبويب الأول التداولات، يعرض لك صفقات السهم ومعها شريط إحصائيات يقيس ضغط البيع والشراء، الحجم الكلي وحجم الشراء وحجم البيع، والدلتا يعني الفرق بينهم. إذا الدلتا موجب السهم يتجمع، وإذا سالب فالبيع هو المسيطر. هذا هو ميزان القوى الحقيقي خلف حركة السعر. التبويب الثاني الأخبار، مو بس عناوين، بل أخبار مصنفة بالذكاء الاصطناعي حسب تأثيرها، إيجابي ولا سلبي، مع شارة انحياز عامة وحركة السعر بعد كل خبر. التبويب الثالث تحليل الإشارات، وعنوان لوحته يقول كل شيء. الأحجام المخفية، توزيع أحجام البلوك على هذا السهم. تشوف الميزان، كم نسبة الشراء مقابل البيع، وأكثر نوع حضورا وإجمالي الحجم، مصنفا بأشرطة حسب النوع خلال يوم أو 3 أو أسبوع. وتحته تحليل الخيارات، نفس الفكرة لأحجام صفقات الخيارات، مثلا الحيتان مقابل البلوك ونسبة الكول للبوت. صورة كاملة لمن يحرك السهم والخيارات بالأحجام الكبيرة. التبويب الرابع تدفق الخيارات، شريط حي لصفقات الخيارات لحظة بلحظة، السويب والبلوك والحيتان،
مع أقساطها واتجاهها وميزان صعود وهبوط. هنا تشوف المال الذكي وهو يتحرك. والتبويب الخامس زخم العقود، اللي أفردنا له فيديو شرح خاص. يتابع عقود الخيارات بعد ما تطلق إشارة الزخم ويقيس أداءها وقوتها. تشوف منه أي عقد يحمل أعلى طاقة حركة. على اليمين قائمة المتابعة، عالمك الخاص من الأسهم بأسعار حية ونسب التغير. اضغط على أي رمز يتحمل على طول على الشارت، تبديل سريع بين أسهمك المفضلة. وتحتها نبض المحطة، إشارات الرادار. كل ما رصد نظامنا فرصة على سهمك، مثل إشارة تقاطع الخيارات أو زخم العقد أو مؤشر فرصة، تطلع هنا على طول باتجاهها صاعد ولا هابط، وإطارها الزمني ودرجة قوتها من 100. إشاراتنا الخاصة قدام عينك مباشرة على الشارت، مو في صفحة منفصلة. تأمل الحين الصورة كاملة، مزاج السوق والسيولة والقطاعات والخيارات والشرعية والأخبار والصفقات الكبرى والأحجام المخفية وإشاراتنا الخاصة، كلها في شاشة واحدة تنبض وتتحدث تلقائيا كل كم ثانية. وتقدر حتى ترتب البطاقات مثل ما يناسب أسلوبك. ما عاد تطارد المعلومة بين 10 نوافذ، صارت المعلومة تجيك أنت. وهذا اللي يسوونه المحترفون، مو بس يشوفون أكثر منك، يشوفونه أسرع وفي مكان واحد. هذه هي المحطة. في الأسواق الأدوات ما تصنع القرار، لكنها تصنع الفرق بين قرار أعمى وقرار يشوف. المحطة متوفرة في باقة برو والتيمت، مركز قيادة كامل بين يديك. لا تخلي السوق يتحرك من دونك مرة ثانية. انضم إلى إكزلز اليوم وابدأ تشوف السوق مثل ما يشوف المحترفون. رابط الاشتراك تحت، ونشوفكم في الفيديو الجاي.